المهم عوفك مني، ليش تاخرت؟ شكلك صلحت السيارة من صدق. عادي يا سيارة. لك عم بالبداية كنت فرحان وسعيد، الدنيا وردية. وهالقد ما وردية ده اغني الحياة بقى لونها بمبي. الله. فجأة كانت تصمتني بكلمة فرت دماغي. بوري. بعد راسي وجعني. عوف لي راسك، رجع لي ورا بالشريط على قولة من الشاذلي الحكاية من الاول. سولف. جتني بكل رقه كانت تقول لي احنا زملاء ولازم واحد يخاف على سمعه الثاني. زملاء. انت زملاء؟ خلاص خلاص اسف اسف، بلا ضحك بلا ضحك، موضوع جديات. اوف سيوفي، اول مرة اشوفك هالشكل قلقتني. اول مرة تحكي حكاية ويا حظ. اشكرك. كان نفسي ما ادري ايش بيه، كل اوضاعي متخربطه.